بشتري اي حديد اجيب اي بلاستيك اجيب الموني اجيب للبيعة. يا راجل في ايه؟ هينفع يعني الشعلقه اللي انا فيها دي حاجه؟ ايه اللي مضايقك بس؟ بتاع ربابيك اللي برا اللي عمال بيبيع ده حاجه ظهرني خليه يجي يخش يبيع في الشقه جوا يجي يوقف على راسه يبيع جوا على دماغنا فوق اللي جابني يعدي من ركبك ياخد دي قديمه للبيع، دي قديمه للبيع ده حاجه، ياخد دي قديمه للبيع يحطها عنده يمشي بيها. اكل عيش واستهدى بالله. انا مش محروق دم ولا حاجه، بذمتك ده منظر واحد محروق دمه. انت طالق يا بنت انت طالق يا راجل وانا مالي